السلام عليكم. مرحبا بك في هاد الفيديو جديدة غادي نشوفو فيها واحد ال5 ديال الأخطاء ديال التوجيه اللي كديرها دابا واللي تقدر تخرج عليك في هاد 60 عام الجاية. داكوغ؟ دونك هاد الفيديو كتجاوب واحد العدد ديال الأسئلة ماشي بالضرورة 1 ولا 2 ولا 3 ولكن واحد العدد ديال التساؤلات ديال التلامذ اللي كيبانوا ليا واقعين فيها وكيبانوا ليا واحلين فيها، كيبانوا ليا الأسئلة داكشي اللي مورا الأسئلة. داكوغ؟ دونك واحد ال5 ديال الأغلاط كنشوف التلامذ بزاف تيديروهم، يعني واحد 90% واحد 95% وبالخصوص التلامذ اللي مثلًا ما جابوش جابوا واحد النقطة طايحة في الوطني وما لقاوش دي زيكول باش يدخلوا ليهم. بالخصوص التلامذ اللي دابا واحلين في التوجيه، مثلًا عندهم جوج ديال الاختيارات بين التوجيه وواحلين فيهم. أستاذ خرجت ليا إيكول ديال لي زانجينيور في فرنسا وخرجت ليا لينا في المغرب، اشنو ندير؟ راني تالف. ومعانا تلامذ دايرين باك حور واقعين في هاد المشاكل هادو، منهم إكرام، منهم السي محمد، منهم واحد البنت أخرى ما عقلتش على سميتها. دونك كاينين هاد المشاكل هادو، دونك بغينا نتكلموا عليهم. واحد 5 ديال الأغلاط كيوقعوا فيهم التلامذ وكيوقعوا فيهم بزاف. اوكي، الوغ بلا ما نطول، بلا قبل ما ندوز باغ كونطخ لهاد الاغلاط بغيت نتكلموا شويه على التوجيه. اشنو كتعني كلمه التوجيه؟ تعني تيبان عدد ديال التلامذ ديالي تيرقعوا فيها. اشنو كيعني التوجيه؟ ماشي تلامذ والديهم اساتذه موجهين. شنو هو التوجيه؟ شنو هو التوجيه؟ الا شفنا التوجيه، كلمه ديال التوجيه جايه لنا من اتجاه وجايه لنا من الوجهه، عرفتي؟ وجاينا من التوجه. التوجيه هو واحد الحركه نحو واحد الهدف ديالك، واحد الحركه. سي ان موفمون، سي شي حاجه اللي ديناميك، ماشي شي حاجه اللي ستاتيك. بهذا المعنى التوجيه اكبر من مدرسه واكبر من كليه، لان التوجيه يقدر تاخذ واحد التوجيه اللي يديك من جوج ديال المدارس، 3 المدارس. التوجيه اللي يقدر يديك واحد لافاك ومن بعد ايكول. لان التوجيه ماشي فيغ واحد التارجت، ماشي فيغ واحد لا سيبل ديريكت. لا، التوجيه خاصك تقدر تشوفه بحال ملي كتقول غادي نتوجه مثلا للقبله، راه ما كتقولش خصني نجي 100% مسونطري مع الكعبه منين ما كنت انا في الداخله وكنتسونطرا مع الكعبه ديريكتومون. لا، كنمشيو في الاتجاه ديال الكعبه. يعني عندك واحد، الا بغينا نحسبوها تقدر تحسبها بواحد الدوغري، مثلا بواحد الزاويه ديال خمسة الدرجات ولا 10 ديال الدرجات في اتجاه الكعبه. دونك كاين واحد المجال، كاين واحد الانترفال في التوجيه. ماشي خط مستقيم غادي من عندك انت لديك الخدمه اللي بغيتي، ولا لديك لافاك اللي بغيتي، ولا ديك ليكول اللي بغيتي. لا، هو ان انترفال فين غاديين، انترفال ديال الاختيارات كيقدروا يضياقوا وكيقدروا يساعوا. غالبا كيكونوا كبار وكيغاديين تيتزاقوا بشويه بشويه. اوكي، هادي باش نتفاهموا هاد القضيه ديال التوجيه. انا شحال كي تنقول ليه التوجيه تنقول له اش من توجيه درتي، تيقول لي بغيت ندير لانسجي ولا الميديسين. وهذا هو الغلط الاول. الغلط الاول هو ان اختيار التوجيه، عدد ديال التلاميذ تيقولوا اختيار التوجيه راه هو اختيار المدرسه. غلط 100%. غلط 100%. لان التوجيه راه ماشي هو اختيار المدارس. وكون كان التوجيه هو اختيار المدارس ساهله، غادي نعطيك واحد الكتاب فيه المدارس اللي كاينين في المغرب، ياك؟ راه هو كاين دايوغ كيتباع عند مول الجورنال ديال ليتوديون ماروكان. كيعمل شي 40 درهم ولا 50 درهم. غادي تشدو غادي تقرا هذوك لي زيكول اللي كاينين، غادي تقول با صافي غادي تبان لك وحده وغادي تختارها. داكور؟ كون كان بهذه السهوله هذه، وكون ما تطرحوش عليه اسئله وما يوقعوش فيه مشاكل، ومن بعد عامين تجي عندي تتبكي استاذ فهمتي غلطت في التوجيه ومشيت وعاوتاني رجعت وما عجبنيش داك الشيء. وهذا بيان سور ما يعجبكش، لان اختيار التوجيه ماشي هو اختيار المدارس. وهنا فين تيتفى انت والتلامذ.
لانه بالنسبه لي الا اختار مدرسه راه صافي، راه التوجيه ديالو تفك. نو. التوجيه تيجيو بزاف ديال الاسئله. او استاذ انا دابا في سيونس فيزيك، فما هي الافاق ديال هاد سيونس فيزيك؟ عافاك، قول لي على الافاق ديال سيونس فيزيك، قول لي على الافاق ديال سيونس مات. اصاحبي، الافاق عرفتي بحال اش كتقول لي؟ كتقول لي بحال واحد السفينه، واحد الباطو خرج من كازا، خرج من البور ديال كازا، وتتقول لي شنو هما الافاق ديال هذا الباطو. الافاق ديالو هو انه يقدر يمشي للميريكان. الافاق الثاني يقدر يمشي يضرب ضريبه ويرجع للمحمديه. الافاق الثالث يقدر يمشي يضرب تايلاند. الافاق الرابع يقدر يمشي حتى للسويد، ولا القطب الجنوبي ولا القطب الشمالي، على حسب التوجات ديالو، على حسب المونه اللي عند هذاك الباطو، وعلى حسب الجهد ديالو والموتور اكسيتيرا. داكور. دونك الافاق ماشي الافاق، التوجيه ماشي اختيار. تنقولوا ليه حنا، تنقولوا الاصطلاح ديال تنقولوا ماشي الاوت الان، من الان للاوت، من الان للاوت. يعني التوجيه هو اختيار من الداخل نحو الخارج، ماشي من الخارج نحو الداخل. ماشي جبت 12 في الوطني واشنا هما لي زيكول اللي غادي يقبلوا عليا، دونك اختيار من الخارج من لي زيكول وجاي الاختيار عندي انا. لا، ماشي هكا. اختيار ديال التوجيه هو اختيار داخلي من الداخل، من الان للاوت، من الان ديالك انت للاوت. داكوغ. دونك رد البال لهاد القضيه، انه راه ماشي من ماشي فقط اختيار ديال المدارس. لا، لا، خاص يكون واحد الاختيار من الداخل، بحساب مشاعر ديالي انا، بحساب تجارب ديالي انا، بحساب عندي واحد المحيط ديالي. ماشي على قبال كاع عمامي وخوالي راه ديزانجينيور، حتى انا غادي خصني نطلع انجينيور. عدد ديال التلاميذ والديهم دي ميدسان، ووالديهم بغاو لهم الميديسين، هما ما تيحملوش فيها الشعره الميديسين، تيشوفوا والديهم كيفاش تيخدموا وعندهم لانفورماسيون، عندهم كل شيء، ولكن ما تيبغيوش. داكور. دونك اختيار من الداخل للخارج. دونك هذا هو الاول. اول حاجه الاختيار ديال التوجيه ماشي هو الاختيار ديال المدارس، نيات مش جوج الحوايج مختلفين تماما. وداكشي علاش الاختيار ديال التوجيه كياخذ وقت وكياخذ، رانا نتكلموا عليه في النقطه الخامسه. ماشي بحال اختيار المدارس. اختيار المدارس راه غير تاخذ، حط 4 ديال المدارس ودير التيراج والصوغ ياك، وتيري وحده منهم. الغلط الثاني اللي تيعتقدوا بعض التلاميذ هو ان تقول لك المدارس راه قوى مني. المدارس ولا لا فاك دو ميديسين، لا فاك ديال الدونتير راه قوى مني انا. تتبان ليه لا فاك دو ميديسين بحال النازا ولا لينا، كتبان ليه بحال ما عرفت شنو، مؤامره ماسونيه ضدي انا باش ما ندخلش انا. اولا ما كيحملوش التلاميذ، شي واحد تيقول راه ما تيحملوش التلاميذ اللي جايين من وجده، ولا شي وحدين ما تيحملوش التلاميذ اللي جايين من باك ليبر دايرين باك حور، ولا هاد الهضره الخاويه. غلط كبير. المدارس ماشي اقوى منك، بالعكس انت اقوى منا. علاش؟ لان المدارس عينيك مثلا في كلاس بريبا ما جبتيش هاد العام، ما جبتيش النقطه ديالها، تقدر تعاودها العام الجاي وتجيب ديك النقطه ديالها ودوز الكونكور ديالها ودوز بزز، دوز لا سيليكسيون ودوز بزز منهم. واخا ما حاملكش مثلا المدير ديال الكلاس بريبا، اون فوا جبتي فوق من ديك 15 ولا فوق من 16 اللي طالبين، غادي تدخل بزز عليه. لان راه ما تنساش واحد القضيه، ان في المغرب باقي فيه ديك اللعبه ديال باك صاحبي واحد الشويه، ولكن راه غاديه وكتنقص بشويه بشويه غادي، وبنادم تيفضح من تيكون شي تخربيقه ولا شي تغوفي ولا شي نصبا ولا شي واحد مبيستوني، غاديه وكتنقص بشويه بشويه.
هادي واحد 20 عام، هادي واحد 40 عام. الا كان باك تيعرف عميد كليه الطب غادي يدخل واخا جايب 11. غادي كيعرف واحد الاستاذ في ايكول دانجينيور، غادي يبقى تابعك تما حتى تدخل ليها. داك هاد الهضره ما بقاتش، غادي وكتنقص بشويه بشويه، غا كاين واحد 5% ديال التخلويض لا بدا. ولكن هاد 5% واحد 20 عام، واحد 30 عام، راه كانت 50% ديال التخلويض، فهمتي؟ وغادي وكتنقص. دونك دابا الا انت جبتي داك المعدل، عارفين عندنا لي سوي ديال لا ميديسين هاد العام، عندنا لي سوي لي ميديسين ديال العام اللي فات، عندنا لي سوي ديال لي كلاس بريبا، لي سوي ديال لينسا، لي سوي ديال لينا، اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك الا بغيتي تلعب على دوك لي سوي خصك تجيبهم. دونك ما جبتهمش هاد العام، العام الجاي نعاود نخدم عليهم ونجيبهم بزز، وغادي ندخل بزز لديك لينا، وغادي نولي ارشيتكت بزز عليهم، فهمتيني؟ دونك انت راه اقوى لان عندك الوقت انك تعاود باك حر مثلا مره وجوج وثلاثه. واش عندك انت ثلاثه ديال المرات اللي تقدر تعاود براسك وتصور معايا استثمرتي واحد 3 سنين في عمرك باش انا نقولوا ما نتقحات لنا غادي نجيب لنا الاركيتكتور، طارت السما ولا نزلات، تفرقعات، وقع الزلزال في المغرب ندخل لينا، وريحتي عليها عامين. وانت حمق الا ما جبتيهاش، راك ماشي قضيه مكلخ ولا ماشي، راك يا ما بغيتيش تجيبها، راك ما بغيتيش تخدم عليها. وحنا سميتو اكزامان كونكور ديال الكلاس بريبا كيتوجدوا ليه في عامين وكيتجاب وصعيب ومطرطق، وتيعاودوه الناس عام وعامين وتيجيبوه. دونك الا انت ماشي المدارس اللي اقوى منك، بالعكس انت اقوى من المدارس. ونزيدك واحد القضيه اخرى، حط راسك انت دابا، حط راسك في البلاصه ديال عميد كليه الطب مثلا ديال مراكش مثلا، ولا المدير ديال ليسكا، داكور، ولا المدير ديال ان سي جي ولا هذا. انت عندك واحد عندك في ليكول ديالك في بروميير اني عندك واحد 200 بلاصه غادي يدخلوا ليها التلاميذ، كل عام كيدخلوا 200 ديال التلاميذ في دوك البلايص عندك. اشنو بغيتي انت كمدير ديال المدرسه من دوك التلاميذ اللي طالعين عندك؟ شنو هما الحوايج اللي بغيتي فيهم؟ واش بغيتيهم يدخلوا معاكيز؟ واش بغيتيهم يدخلوا كسالى؟ واش بغيتيهم ما تيقدوش يخدموا ساعتين ولا 3 السوايع في النهار؟ وتصور معايا هذا واحد باغي يكون انجينيور، باغي يكون سهر، وباغي يدير دي نوي بلونش في الخدمه ديالو، وباغينا نصيفطو حنا الكونغو الديمقراطيه واحد 6 شهور وهو مقاتل تما على مشاكل، ياك؟ وبغى ان واحد مول المدير المدرسه دي زانجينيور يقبلوه، هو ما تيقدش يخدم حتى ساعتين مقاده ديال الماط والفيزيك. ما يمكنش حط راسك براس داك المدير. بالنسبه لي داك المدير عندي واحد 200 بلاصه، بغيت نختار من بين تلامذ افضل ما كاين، بغيت نختار تلامذ اللي انا كمدير مدرسه يحمروا ليا وجهي، يعني منين نصيفطهم من بعد ما يتخرجوا ويمشيو للشركات يخدموا فيهم، يبقاو يقولوا واحد السمعه، يعطيني واحد السمعه مزيانه ليكول عندي، يقول يا الحسنيه راه التلامذ ديالها تبارك الله عليهم كوم سا سميتو دي زانجينيور سميتو سيفيل من الطراز الرفيع. بغيت انا مدير ديال ليكول محمديه للمهندسين، بغيت انا هاد ليكول محمديه نسمعها، نمشي لباري في كونفيرونس ويطلع ليا تما ان ديريكتور دونتربريز جاي من المحمديه، والناس تيقولوا وهذا السيد خدام وكريا اون اونتربريز وطلع حتى باعها ب 20 مليون ديال الدولار، فهمتيني؟ هاد النوع انا كمدير هاد النوع اللي بغيت من التلامذ اللي يدخلوا ليا في هاد 200 بلاصه اللي عندي كل عام. دونك بغيتهم يكونوا كيخدموا، بغيتهم يكونوا كرياتيف، يعني كيفكروا واعيين، داكور. كاين واحد المجال ديال الابداع،
وكاين واحد لا بارتي ديال الوعي انهم يكونوا واعيين ماشي مدمغين، ماشي واحد سد عليه وما تيخرج وكيطحن على ماطو الفيزيك السيريات وما عارف. نقول ليه اجي شنو هما الجولز ديالك في الحياه، واش تخدم اونتربرونور. نقول ليه دير لي اون بريزونطاسيون بالفرونسي على لا سيتوياسيون بوليتيك ديال المغرب، يبقى تيتفتف عليا. نقول ليه شكون هو لو بروميي مينيستر ولا شكون هو الشيف دو غوفرنمون ماروكان ما يعرفش سميتو. ما كانش. انا خاصني je vais former des ingénieurs qui vont avoir des postes de responsabilité. ما تنساش ان هاد لي بوست دو ريسبونسابيلتي دي انجينيور ولا دي ميدسان ولا دي نوتير ولا دي زاركتيكت، راه من بعد غادي تلقاهم في العليا ديال القوم، فهمتي؟ داك الطوب د لا كريم ديال لا سوسيتي غادي تلقاهم من بعد 20 عام 30 عام برلمانيين، غتلقى منهم وزراء، غادي تلقى منهم دي شيف دو دونتربريز بوبليك. داكور. وراه دازو، راه حصاد، راه سميتو انجينيور من الام اي تي، وعدد عدد اخرين، عدد ديال في وزاره سميتها ديال التجهيز اكسيتيرا. يا بلان كوم سا الناس اللي غادي نلقاهم في عليات تلقاهم. دونك هاد الناس هادو انت كمدير ديال ايكول دانجينيور بغيتي من دابا 20 عام يطلع ليك مينيستر من ليكول ديالك، مثلا من المحمديه ولا من الحسنيه، ما كرهتيهاش. هذا هي نورمالمون الخدمه ديالك. هادشي اللي باش كتحل. داكشي علاش كان غادي نقلب انا في دوك التلامذ اللي طالعين عندي انهم واحد النوع تاع الوعي. بين قوسين مادام دا كتشوف هذا الفيديو متبع معنا هادشي، راه كتسمع شي حاجه اللي كتوعيك باش تطلع النيفو ديالك. ماشي كنهضر معاك باش كنهضروا في شي حوايج في واحد النيفو سوبيريور، ماشي مبقيناش في الماط و تيوريم دي جوندارم ونبقاو ديما حنا خدامين غير في الفيزيك، القانون الثاني لنيوتن نعاودو نطبقوه 700 الف مره. لا راه داكشي مزيان هي، ولكن تكنيك مزيان، ولكن راه خاصك انت تطلع النيفو اصاحبي، طلعي النيفو افلانه. شوفي بعيد، راه بغينا اون ايليت، اون بوزوان دون ايليت في المغرب، والناس تيقلبوا عليها وما تيلقاوش. كاينين دي بوست كيقلبوا على لي ريسبونسابل وما كيلقاوش. ايماجين انت، ايماجين انا خاصني ان شيف ادمينستراتيف و فينونسي ادمينستراتيف في واحد لو نيفو وما كنلقاش، كنشوف السيفيات اللي جاييني ما فيهمش الكومبيتونس اللي بغيت. كنعيط كاع على بنادم يجي يدير معايا اونتروتيان دومبوش وكنلقى الشخصيه زيرو. السيده كنهضر معاه تيبدا تيتفتو تيبدا تيحمار وتيخضر، تنقول ليه سجل لي فيديو 10 دقائق بدا تهضر على شي حاجه كيما عجبك، والله ما تيقدش. سي با نورمال. داكور. دونك لو بوين الثاني اش قلنا؟ المدارس ماشي اقوى منك، هذه غلطه. انت اقوى من المدارس. الا درتي راسك كما قلت لك في فيديو سابق على البلان فيكسيتي البلان ديالك، انت كتولي انت اقوى من المدارس. دونك انت غادي تجيب، ما جبتيش هاد العام غادي تعاود لها العام الجاي وغادي تجيب لي نوت ديالها، وفهمتي فين درتي الاغلاط وغادي تعاود تجيبهم. داكور. الغلط الثالث اللي واقعين فيه التلامذ في التوجيه ديال كيقول لك مشى الحال، انا كان خصني ندير وكان خصني نخدم وهذا، تتقلب بحال هكا كتبدا تبكي. افلانه مشى الحال للمعاكيز، مشى الحال للفنيانين، هادو مشى عليهم الحال. بين قوسين انتيا بالضبط اللي اختاريتي انه بلاصه ما تخدمي الماطو الفيزيك ديالك، اختاريتي انه تبقاي كتشاطي في واتساب في العام اللي فات. داكشي اللي وصلك لهاد النتيجه ديال الوطني. انت بالضبط
اللي اختاريتي انه بلاص ما تراجع الدروس ديالك وتوجد الوطني وتزير راسك، عطيها للزوم هاد الدريات. داكور. دونك هذا اختيار ديالك. دونك هاد النتيجه ديال الوطني والنتيجه ديال النقاط اختيار ديالك بالضبط. ما كنقولكش مزيانه ولا خايبه لانه اختيار ديالك. دونك مادام اختيار ديالك راه مزيان ليك في ديك الوقيته، كان هو احسن اختيار كان عندك وانت اللي اختاريتيه بخاطرك، ما هز عليك حد فردي، ما ضربك حد. دونك وصلتي اليوم كنتيجه ديال الاختيارات درتيها في هاد السيمانه اللي فات، درتيها في هاد الشهر اللي فات، درتيها في هاد العام اللي فات، دابا وصلتي لهنا. هادشي اللي عطا الله. دابا كتوجد، دابا حنا في شهر 8 وكنوجدوا العام الجاي غادي يدخل في وغادي نبدا. الاختيارات اللي غادي دير انطلاقا من دابا للعام الجاي هما اللي غادي يحددوا النتيجه ديال العام الجاي. دونك الا مشى الحال على 2018 مرحبا، مشى الحال على 2018، ولكن باقي ما مشاش الحال على 2019، باقي ما مشاش الحال. داكور. وبين قوسين القضيه ديال مشى الحال، راه تنقرا واحد الكتاب زوين على ديغنيغمون، ولقيت فيه واحد دي زانفورماسيون اكستراوردينير ديال انه الانسان، انت دابا ملي كتصنت ليا دابا عندك 2000 سيلول، الخلايا ديال الجسم ديالك 2000 سيلول كيموتوا في كل ثانيه. يعني في 24 ساعه كيموتوا لك بين 50 حتى ل 70 مليار ديال الخلايا اللي تيموتوا كل نهار. يعني انت براسك كلك كتجدد. سو كيف دير بالنسبه لك انت ما عمر كيمشي الحال، لان انت راه في تجدد مستمر، ماشي شي حاجه ستابل داز عليها الوقت وتسالات. ماشي بحال واحد ايتروت الحليب داز عليه الوقت وهو يخسر، فهمتي، وخسر وما عندناش باقي كيفاش نردوه. لا، ماشي بحال تفاحه بقات حطها في واحد القنت تخماج تسلط على النبي مشى عليها الحال. لا، انت واحد الحاجه اللي كتجدد. مثلا الدم ديال الانسان كيتجدد. عرفتي شحال نقول لك شحال؟ راه قيدتها. الدم ديال كيتبدل كل 4 شهور. كل 4 شهور جميع الخلايا ديال الدم كتموت كل هي وكتبدل. ما كتموتش دقه واحده، ولكن كل نهار كيموتوا شويه وكيتبدلوا وكيموت. يعني او بو ديال 4 شهور كيولي عندك الدم جديد كومبليتمون. الجلد ديالك الجلد كيتبدلوا كل شهر. كل شهر الخلايا ديال الجلد كلها كتبدل، كطيح وكتبدل كل هي من الزيرو. الريه ديالك كتبدل كل 3 ديال السيمانات. تصور هادي 3 السيمانات الريه ديالك كتبدل كل هي. الكبده كل 5 شهور. كيف دي ان راه الجسم ديالك شحال فيه تقريبا من الخلايا؟ فيه بين 75 الف مليار و 100 الف مليار. يعني 75 تريليون سيلز حتى 100 تريليون سيلز. دونك هادو انت في تجدد مستمر، ومن هادو تيموتوا قلت لك 50 حتى ل 70 مليار سيلول في النهار. كيف جا كيتجدد كل شيء. دونك انت كتجدد كلك. دونك شي حاجه مشى عليها الحال، مشى بحال قلت لك المثال ديال التفاحه الخامجه ولا الحليب خسر. هادو ما نقدروش نردهم، ولكن انت كآلة كجسم كواحد المعطى ديال صدر ربي كيتبدل كل نهار. دونك ملي كتشوف هاد لي زانفورماسيون، انا تفكرت غير ديك الايه اللي قال انك ميت وانهم ميتون. الله تبارك وتعالى قالنا انك ميت وانهم ميتون، ما قالش لهم انك ستموت وانهم سيموتون. لا، قال لي انت راه ميت. على الرسول صلى الله عليه وسلم انت راه كيما انت راه ميت، وحتى هما ميتين. يعني حنا دابا كنهضر معاك راني ميت، عندي 2000 سيلول كتموت في كل ثانيه كنهضر معاك، و50 70 مليار كيموتوا في النهار. فهمتيني؟ دونك هذا التغير وهذا التجدد اللي عطانا سيدي ربي سي ان بروسيسوس اللي كيبين لنا انه حنا راه عندنا هذه القوه اننا نطيحوا ونفشلوا وما نجيبوش، نديروا نجتهد ونديروا دي نوي بلونش ونخدموا وما نحققوش الاهداف ديالنا، ومن بعد نعاود ثاني صافي عاديه.
ما وصلش هذاك عاوتاني نتجددو بحال الجلد ديالنا، بحال الدم ديالنا، بحال الكبده ديالنا، بحال لي سيلول ديالنا. داكور. دونك شكون اللي تيمشي عليه الحال قلت لك كومبليتومون؟ المعاكيز والفنيانين اللي ما باغيش يخدم، اللي ما باغيش يخدم، وهادوك كيتجيهم التصرفيقه من بعد واحد 4 سنين ولا 5 سنين دابا، منين غادي يشوف صحابو اللي قدو مخرجين من ليكول، اللي قدو مخرجين من لافاك، اللي مخرج دونت ميدسان دونتير، اللي مخرج انجينيور، اللي مخرج وداخلين لي بوست ديالهم وتضربوا الصرف وشاريين الطوموبيلات جداد. منين غادي يشوفهم بحال هكا غادي يطلع معاك القلب واش مشى الحال ولا باقي الحال. دونك فكر في هذه القضيه. داكور. دونك باش نعاود، ما كاينش حاجه سميتها مشى الحال، ما كاينش حاجه انت ماشي انت ماشي باكي ماشي كرطونات الحليب خاسره. داكور. اللي بان لك